لحد على 600 ريال. صلى على النبي. ال 600 ريال اهو انك تخرج لي دي من بعض اهي كده. تمام كده من غير ما توسع حاجه. تمام؟ اهي بص شكل المنظر، شايفين المنظر ده اهو؟ انك تخرجهم من بعض تكسب 600 ريال دول. ازاي يعني اخرجهم من بعض؟ خرجهم لي بقى من بعض بقى، شغلانتك بقى. هو ده التحدي. انت يا عم انت اهو ما توسعش حاجه، تفضل الحلقه واسعه نفس اللفه كده. ايوه وهنا حرفنتك يا باشا. انسى انسى. ايه ده في ايه؟ الفيديو ما كملش دقيقه. انت قعدت في اللي فات اصعب من كده. هو انت كل ما الموضوع بيبقى اصعب كل ما بيبقى اسهل؟ لا ما انت النهارده ولا كل ما الفلوس بتبقى اكتر كل ما الموضوع بيبقى اسهل؟ كل ما دماغي بتشتغل اكتر. امال ايه؟ كل ما الفلوس اكتر كل ما ثانيه عملتها لك ثانيه. طب قفلها مش طيب حلوه كده؟ برضه. تعرف تقفلها؟ اه عشان انا مش عارف اقفلها ازاي. مال الحلال حلو برضه خلي بالك. المال الحلال اهو. في ثانيه. المال الحلال اهو. لو مال مش كويس دوت انا كده اخرج مش هجيب حاجه. عشان الفلوس كتيره بس 600 ريال. انا مرزق انا مرزق. تدينيش ال 100 وتاخد ال 500؟ ايه؟ ال 100 وخد ال انت بتجيب لي 500. حاجات عبيطه يا ابني. دي عبيطه؟ ده انت أيوة، اصعب من إيه؟ اللي فات. اصعب ايه يا عم انت يا عم؟ الحاجات دي كنا بنعملها واحنا صغيرين. والله العظيم. امال ايه؟ امال ايه؟ هات لي حاجه، انا عايز حاجات صعبه. مفيش 100؟ هات لي حاجات صعبه. مفيش 100؟ لا 100 بقى في العيد. العيد؟ شاء العيد الله. خلص خلاص. لا ربنا يخليك. كل سنه وانت طيب. ربنا يبارك لك. تعالى كل يوم. والله انت ابن حلال سلام يا ابوي. ومخليني مش محتاج حاجه صراحه.